مقطوعة من إلي شمعون، إلي شمعون بمرر لقدام للحيدر. I love this game. استرجع علي حيدر، عم يعمل move علي حيدر، بيسجل نقطته الرابعة بال game. تحت السلة ذكية كثير التمريرة يا كريس يا كروفر بالأوقات الحساسة. علي حيدر and one علي حيدر ما عم يقدر ينجح فيه بهالمباراة، وهيدي سلة جديدة عم يسجلها هالمرة علي حيدر بتمريرة من روني فهد.